طيب اليوم محاضرتنا عن موضوع الكف. يا جماعة التيمز، الكمبيوتر خربان ومش راضي يفتح اللينك. يعني أنا فاتحة الميتينج على التليفون وأعمل شير سكرين، صراحة بعرفش. لا هي بس حتى لو مش فاتحة ما عنديش، مش عاملة داونلود للباوربوينت. فافتحوا الباوربوينت عندكم، السلايدز عندكم موجودين على الإي ليرنينج، افتحوا عليها وتابعوا معانا. طيب اليوم موضوع الكف. الكمبيوتر معلق مش قابل يشغل. طيب بدناش نعمل سلايد شو. اوكي، كف اللي هي عبارة عن is it a disease? No, it's not a disease. It's like a symptom. وهي تعتبر defensive respiratory reflex لأي foreign body بدخل عنا في respiratory tract عشان يطردوا الجسم برا. So it's the most common symptom for patients seeking the medical care. What's the pathophysiology of cough? So it starts زي ما حكينا إنه في stimulation، في stimulant عم بحفز عندي reflex mechanism. فالكف is initiated by a stimulant، وهذا الstimulant ممكن يكون chemical أو mechanical. Okay, so stimulation of chemical and mechanically sensitive vaguely mediated sensory pathways اللي موجودة في أي مناطق، موجودة في اللارynx، في الإسوفاجس and the tracheobronchial airway epithelium. طبعا the cuff threshold بيعتمد على شغلتين مهمات اللي هي number of afferent nerves stimulated، وبيعتمد على ال intensity of activation. So two things determine the threshold of cuff. شو يعني threshold؟ يعني لا أي مرحلة إني أنا راح جسمي يستجيب إنه يصير في عندي عملية الكف. So it depends on the number of afferent nerves that are stimulated or mediated, while intensity or activated and the intensity of activation. The receptors في الموجودة في proximal large airways they are more sensitive to the mechanical stimulation. أما اللي بتكون موجودة في larynx these are more sensitive to chemical stimulation. طبعا بعد ما يصير لها stimulation في عندنا شيء اسمه cuff control center اللي موجود في البرين that processes the sensory input and stimulates the motor efferents، وبالتالي بحفز عملية الكف. So هاي الدوتس السوداء بتفرجينا الريسبتورز اللي موجودة في أنحاء respiratory tract، والكف سنتر هيو زي ما احنا شفنا في البرين. اوكي، فالsensitive to mechanical irritation اللي هي تقريبا منطقة البرونكس والتراكيا، أما الsensitive to chemical stimuli بتكون في الupper part زي اللارynx والكارينا. طيب كيف بتصير عملية الكف؟ It starts أول شيء إحنا لما نيجي نكح شو اللي بيعطي هالبريشر القوي اللي يطلع؟ أول شيء بصير في عنا deep inspiration، شهيق عميق، deep inspiration followed by closure of the glottis اللي هو لسان المزمار اللي موجود في الخلف، وبعديها بصير concurrently forceful contraction للchest wall للabdominal and diaphragmatic muscles. كل هاي المسلز اللي موجودة هون بصير لها contraction. هذا الكونتراكشن مهم كثير عشان يعمل expel للهواء كله اللي صار له inspiration. So the pressure اللي بتشكل جوا نتيجة هذا الكونتراكشن بيوصل 300 ملم ميركوري. شوف قديش قوي، 300 ملم ميركوري. بعديها بتفتح الجلوتس وهالمسلز بتطلع البريشر هذا على شكل كف. the air is expelled with a velocity، تقريبا سرعة الهواء اللي بيطلع بتكون 1115 متر في الثانية. هلا ممكن يصاحبها طبعا مش بس الهواء، بيطلع معها ميوكا سيلر دبرس والفورين ماتيريال اللي حفزت عندي عملية الكف. فزي ما حكينا في عنا deep inspiration followed by closure of the glottis، بعديها ال contraction of the muscles تاعت الchest والabdominal wall والdiaphragm. بعدها the glottis opens
بصير في عنا forceful abdominal contraction that results in expulsion of air plus ال other materials زي ما حكينا الميوكس والدبس. طبعا في أنواع من الكف حسب ممكن نصنفها بطريقتين، حسب الديوريشن وحسب إذا معها ميوكس أو لا. حسب الديوريشن في عنا آكت سب آكت وكرونيك. الآكت اللي هي تستمر أقل من 3 أسابيع وعادة بتصير مع الانفكشنز. السب آكت 3 ل 8 أسابيع، والكرونيك اللي تستمر أكثر من 8 أسابيع أو اللي هم شهرين. فأسباب الكف هلا ممكن تكون infectious، ممكن تكون non-infectious. هلا في الchildren sometimes بتكون خصوصا في البيبيز، يعني هدول اللي بيرضعوا عادة بتكون نتيجة إنه هم عندهم شوي تنسيق بين عملية ما هو الجلوتس بتسكر بين الريسبيراتوري والجي آي، فبيكون عندهم شوي عملية الكوردينيشن بين السكنينج والسويلنج مع التنفس شوي مش زي الأدلتس، فعشان هيك هاي بتحفز، بتصير في الاسبيريشن بحفز الكف، فهي الموست كومن كوز في الأطفال. وممكن تكون drug induced. اوكي حكينا infectious non infectious الاسبيريشن، او could be drug induced. زي مين تعرفوا اكثر ادويه بتعمل كف؟ الاس انهبيتورز تعمل دراي ولا برودكتيف؟ دراي كف. اوكي طبعا هاي dose dependent ولا not dose dependent؟ not dose dependent، لانه هي بتعتمد على الجينيتكس. بيكون المريض عنده بوليمورفيزم معينه بتحفز عنده الكف نتيجه لما ياخذ الاس انهبيتورز، فمباشره بنعمل ديسكونتينيو بنعطيهم شو؟ بديل. فالاس انهبيتورز بتعمل دراي كف بتقريبا 20% من المرضى. في برضه سيستميك اند اوفثالميك بيتا بلوكرز برضه ما يكوز كف في الناس اللي عندهم سي او بي دي او ازمه، لما بيعملوا برونكو كونستركشن. فالاتيولوجي infectious or non-infectious، الانفكشوس اللي هي بتكون mostly سببها viral infections. acute viral upper respiratory tract infection could be due to pneumonia or could be due to bacterial causes زي البكتيريال sinusitis. النون انفكشوس هلا رح تتفاجئوا انه هاي الاشياء بتسبب كف، زي مثلا الاكيوت ليفت ventricular failure اللي هو في الهارت، يعني heart failure. الازمه foreign body aspiration زي ما شفنا. السب اكيت بوست انفكشس كف، هلا في كثير ناس بعد ما يخلص الفيرال انفكشن بطيب بعديها بضل يعاني من الكف. اوكي هاي بسموها البوست انفكشس كف. طبعا ممكن تكون نتيجه سكندري بكتيريال انفكشن، ممكن تكون نون انفكشس، هي خلص يعني انه خلص مرحله الانفكشن بعدها بتصيبه الكف. ازمه جيرد اللي هو الجاسترواسوفيجيال ريفلكس ديزيز او الارتداد المريئي. سي او بي دي اس انهبيتور زي ما حكينا اللي هم الدراج انديوز زي الاس انهبيتورز. could be due to cancer like bronchogenic carcinoma or carcinomatosis. aspiration secondary to pharyngeal dysfunction. ففي عدة أسباب للكف. clinical presentation هلا again كمان حكينا ممكن نصنفها حسب clinical presentation لدراي كف أو productive كف. فالدراي كف أو بسموها non productive أو بسموها برضه الهاكينج كف، هاي اللي بتكون عادة مع الفيرال انفكشن زي ما شفنا في حالة الكومن كولد إنه ممكن يجي المريض عنده دراي كف، بعدين later on خلال الانفكشن ممكن تتحول لبرودكتيف، بس mostly هي بتكون dry في الفيرال و could be due to atypical bacterial infections, GERD or other diseases شفناها. البرودكتيف كاف اللي هي بتكون معها ميوكس او برضه بسموها الويت كاف او التشستي كاف، هاي اللي بيطلع معها ميوكس from the lower respiratory tract. و if retained طبعا هذا الميوكس جوا respiratory tract رح يسبب infections عند المريض especially البكتيريال infections، فعشان هيك لازم يتم علاجها بأدوية تساعد على التخلص من هذا الميوكس رح نشوفها. طبعا البرودكتيف كاف برضه لها تصنيفين، effective و ineffective. شو يعني effective؟ يعني المريض بيقدر يطلع الميوكس المحشر جوا بصدره. الان effective بحس انه الميوكس مش قابل يطلع، هاي بسموها ineffective cough. So the secretions في ineffective cough they present but difficult to expel، وهاي اللي بتشكل خطورة على المريض وممكن تسبب عنده secondary infections. The appearance of the secretions أحياناً بيعتمدوا عليها الفارماسيست والفيزيشنز إنهم يصنفوا الانفكشن عند المريض هل هو بكتيريال أو فيرال، وهذا الإشي مش صح. يعني ممكن يعطينا indications بس هذا لا يعني إنه أنا من الميوكس إذا كان مثلاً لونه يلو يعني فيرال وإذا جرينش بعتبره بكتيريال.
So it's not always a reliable diagnostic indicator. Usually secretions بتكون clear مع البرونكايتس وبتكون purulent. Purulent يعني بتكون زي turbid في حالة البكتيريا infection. الانايروبيك versus aerobic bacterial infection ممكن يعطينا اختلاف انه في الانايروبيك بتكون لها ريحة الميوكس لها مال اودر معينة. common complications of cough. طبعا الكف هي من السيمبتومز اللي كثير متعبة للمريض لأنه ممكن تسبب عنده الإرهاق exhaustion insomnia أحيانا، خصوصا إنه معظم الكف حالات الكف بيجي تمسك المريض بالليل. musculoskeletal pain لأنه حكينا في contraction في منطقة في العضلات البطن والصدر. hoarseness خشونة في الصوت لأنه بتتجرح الحبال الصوتية. excessive perspiration and urinary incontinence sometimes. less common complications اللي هي الكاردياك arrhythmias، هاي بتصير مع السبيشال يعني السيفير كف واللي ممكن تستمر فترات طويلة. syncope إنه بيغيب المريض. stroke and rib fractures. mechanical irritation from coughing كمان ممكن يسبب sore throat. What's the treatment of cough? The primary goal اللي هي نقلل من النمبر والseverity of cough episodes. Okay, reduce the number and severity of cough episodes. The secondary goal is to prevent complications. فالكف treatment ما في إشي إن الدواء أعطيه خلاص يعمل لي stop للكف، ما في هيك شيء. It's symptomatic. The underlying disorder, however, must be identified. شفنا في أسباب كثير للكف لازم نعرفها. هل هو بكتيريال عندنا بدنا نعطي antibiotic. هل هو due to congestive heart failure بده يراجع طبيب قلب ويشوف شو المشكلة. فالجنرال تريتمنت ابروتش هلا في عندنا نوعين من ادويه الكف حسب نوع الكف، هل هي برودكتيف ولا نون برودكتيف. اذا كانت برودكتيف بدي اعطي اكسبكتورنت او بسموها الادويه المقشعه. اذا كانت دراي كف عندها بدي اعطي شيء يعمل انهبيشن للكف، antitussives بسموها او كف suppressants. So antitussives or cough suppressants they control or eliminate cough and they are the drugs of choice for treatment of dry cough. They should not be used to treat productive cough إلا إذا كانت benefits outweigh the risk. مثلا في حالة إذا كان البيشنت عم بيعاني من significant nocturnal cough اللي هي الكحة الليلية، في هاي الحالة ممكن أعطي الأنتيتوسيفز، وعادة رح تشوفوا في الصيدليات بيكونوا موجودين in combination الأنتيتوسيف مع الإكسبكتورنت مع بعض، مع إنه علميا يعني المفروض خطأ، ما بصير نجمع الاثنين مع بعض. The suppression of productive cough. طبعا ليش ما بعمل suppression للproductive cough؟ لأنه حكينا الميوكس إذا ضل جوا رح يسبب عند البيشنت complications، فعشان هيك ما بصير. البروتوسيفز أو الإكسبكتورانتس اللي هم they change the consistency of the mucus، بيعملوا سنين يعني عشان يساعدوا إنه يخرج من respiratory tract تبع المريض. They increase the volume of expectorated sputum and they may provide some relief for coughs that expel thick, tenacious secretions from the lungs with difficulty. هلا البروتوسيفز في انواع، في كمان بسموهم ميوكوليتكس. هلا I think انه ممكن ندرجهم تحت البروتوسيفز، هم بيشتغلوا غير عن الاكسبكتورانس but they can also الميوكوليتكس تحلل من الميوكس تكسره بحيث انه تسهل من الاكسبل له. دوزج فورمز تاعت الكف برودكتس اكيد مش حدا منا معانا من الكف، اكيد منها بيجي على شكل ليكويد، سيرابس، سوليوشن، سسبنشنز، تابلتس اتسترا. ففي عندنا different dosage forms بيعتمد حسب رغبة المريض شو بحب ياخذ. ال FDA طبعا في allowance انه يصير في combination ب different cough products antitussives مع protussives مع analgesics مع decongestants مع antihistamines. كل هاي لانه اصلا زي حاله الكومن كولد لانه بالعاده بتكون مجموعه من السيمبتومز ما بتيجي على شكل كف لحالها، فعاده بيكونوا combined. هلا ممكن كمان نلاقي شيء مش combined مع other things، بتكون antitussive مثلا مع protussive او antitussive لحاله. بس اجمالا زي ما حكينا انه الcombinations of antitussive مع protussives is counter productive، يعني ما بصير يستخدموا مع بعض، بس ستيل بنشوفهم. لما سألنا شركة أدوية مرة من الشركات اللي بتنتج حكينا لهم طب ليه بتجمعوا الاثنين؟ why do you combine both؟ هم بيحكوا إنهم they claim يعني إنه البروتوسيفز بتشتغل بطريقة إنه الميوكس بيطلع في الفيسز، أوكي، بيعمل
تحليل هيك للميوكس وبيطلعوا في الفيسز. هاي نظريتهم يعني، بعرفش إذا صحيحة أو لا. النون فارماكولوجيك ثيرابي في للكوف في عنا اللوزنجز زي الستريبسلز مثلا، في بسموه زي كاف اي ثينك، لا زي كاف صح، دروبس. الهيوميديفيكيشن الرطوبة منيحة، بس ما تكونش كمان بحد عالي لأنه برضه ممكن تعمل irritation. الفابورايزرز، الكول ميست هيوميديفايرز، هايدريشن. ففي هدول من النباتات اللي ممكن تساعد، أو الكومبلمنتري ثيرابيز اللي ممكن نستخدمها زي الهاني، الجنجر. في ناس تعمل خلطة عسل مع زنجبيل مع مش عارفة. فارماكولوجيك ثيرابي هلا رح نحكي عن الاكسبكتورنس والانتيتوسيفز. بلاش نعدي عن هذا السلايد هون. الاورال انتيتوسيفز، فالاف دي اي ابروف هدول الميديكيشنز از انتيتوسيفز. مين هم؟ الكودين. الكودين شو هو بتعرفوا عنه؟ اوبيويد، اتس ان انالجيزك، بس برضه وجدوا انه له انتيتوسيف افكت. الكودين موجود as كودين فوسفات or كودين سلفات. دextromethorphan برضه as antitussive. دايفينهايدرامين اللي هو عبارة عن شو؟ انتي هيستامين، يس. والكلو كلوفنديانول برضه هذا من الانتيتوسيفز. فالكودين بيشتغل centrally على الكف سنتر. اوكي، it acts centrally on the medulla to increase the cuff threshold. بيرفع الثريشولد، يعني بدل ما اكح على threshold مثلا 20 بصير اكح على threshold 40. الكودين هو عبارة عن، بتحول في الجسم لشو؟ مثل مورفين، يعني هو عبارة عن مورفين بالنهاية. فبنعطى اورالي طبعا، والابزوربد والانست within 15 to 30 minutes، وديوريشن 4 ل 6 ساعات، والإليمينيشن هاف لايف لحد 3 ساعات. هو بقلل من الكف ريفلكس باي دايركت افكت على الكف سنتر الموجود في المظلة. Clinical applications يستخدم as antitussive for treatment of non-productive cough caused by chemical or mechanical stimulants. بالنسبة لاستخدام الكودين في الأطفال ما في دراسات عليها، بس ممكن نعمل extrapolation للداتا من الأدلتس. و يعني الدوزجز اللي موجودة في الأطفال هي بناء على داتا انعملت على أو نحصل عليها من الأدلتس ستاديز. السايد افكتس يعتبر هو له لو توكسيستي، و there's little risk of addiction على الانتيتوسيف دوزز. ممكن يعمل جي اي سايد افكتس لايك نوزيا، فوميتنج، ممكن يعمل sedation، وممكن يعمل constipation. الليثال دوز للكودين في الادلت اللي هو نص ل1 جرام. وطبعا الدس ممكن يصير نتيجة depression، respiratory depression، وكارديوبولمونري كولابس. لا، هو بيروح على الكف سنتر بيعمل له انهبيشن، فبيبطل يستقبل الكف بسرعة من الافرنت نيرفز، الافرنت نيرفز. اوكي، بيرفع الثريشولد. مش حكينا في ثريشولد؟ هلا دائما في ثريشولد سواء للبين للكف. انت مثلا يعني مثلا ففي بدنا نتخيل البلاتو الكيرف هيك. اوكي، فانت بتتحفز عندك الخط، الثريشولد تبعك على هذا الخط. اوكي، الدواء هذا شو بيعمل؟ بيرفع الثريشولد صار على هذا الخط، يعني انت عشان يصير عندك خط لازم توصل الى هذا الخط. عرفتي؟ فهو بالعكس بيعمل انهبيشن للريفلكس. طيب دراج انتراكشنز، اكيد لانه هو ديبريسنت على السي ان اس وعلى الريسبيراتوري، فما بصير استخدمه مع السي ان اس ديبريسنت زي الباربيتوريت، سيداتيفز، الالكوهولز، لانه بتعمل اديتيف سي ان اس ديبريشن. It's contraindicated في حالة إذا البيشنت عنده hypersensitivity during labor، إذا في premature birth is anticipated، patients اللي عندهم impaired respiratory reserve زي COPD، الناس اللي عندهم drug addiction، والconcomitant use with respiratory depressants زي الألكوهول. ثاني دواء اللي هو الدكستروميثورفان اللي يعتبر equipotent يعني نفس البوتنسي تبع الكودين in inhibiting non-productive cough، بس ميزته انه هو non-opioid، بس non-opioid، ما له analgesic، ما له sedative effect، ما بيعمل respiratory depression،
or addictive properties at usual antitussive doses. فهي بتعطي advantage على الكودين إنه ما بنخاف من عملية الأدكشن. mechanism of action بيشتغل نفس الشيء centrally على الكف سنتر وبيقلل من بيزيد ترفع من الكف threshold فبيقلل من الريفلكس. It's well absorbed orally ونفس يعني تقريبا البيكي بروفايل تبع الكودين. فيستخدم للتريتمنت اوف دراي كاف وفي الأطفال ما في دراسات عليه فلا يستخدم عادة في الأطفال. النوع الثاني من الكف برودكتس اللي هم البروتوسيبس أو الإكسبكتورانت زي الجوايفنسين و في دواء ثاني أنا بس الجوايفنسين. الجوايفنسين is the only FDA approved expectorant والميكانيزم of action لأنه اسمه expectorant يعني هو بيعمل حكينا هذول كيف بيشتغلوا بيعملوا loosening للميوكس اللي موجود في respiratory tract so it loosens and thins the lower respiratory tract secretions فبيخليها بيحول ال productive cough من ineffective ل effective فيستخدم for treatment of acute ineffective productive cough not used for treatment of a chronic cough associated with chronic respiratory diseases like asthma or COPD or smoker's cough. نفس ال other medications موجود syrup, tablets, granules في different dosage forms. هلا generally it's well tolerated. الجوايفنسين ممكن يعمل GI nausea, vomiting, dizziness, ممكن يعمل headache, diarrhea plus others. هلا large doses either alone or in combination with ephedrine or pseudoephedrine عملت وجدوا انها بتعمل رينال كالكولاي او ترسبات يعني كالكولاي. الجوايفنسين طبعا كونترا انديكيتد في الناس اللي عندهم هايبر سنسيتيفيتي للميديكيشن. هيك بنكون غطينا الاورال ثيرابيز. برضه في عندنا توبيكال انتيتوسيفز زي الكامفور او المنثول اي ثينك اللي هو زي الفيكس صح؟ فالكامفور او المنثول they are the only approved drugs as topical antitussives و ما فيش يعني اثبات انه كيف الميكانيزم اوف اكشن بس بيحكوا انه لما يصير في انهاليشن لهدول الميديكيشنز بحفزوا السنسوري نيرف اندكس الموجوده في النوز والميوكوزا وبتعمل انستيك sensation. other volatile oils زي اليوكاليبتوس برضه بيستخدموها في الكف preparations as topical antitussives بس ما في يعني it's not FDA approved. طيب product selection guideline هلا أنا صراحة سألوني أنا من الناس اللي ما بآمن بالكف products أبدا يعني بحسها غير مفيدة وفعليا دراسات في كثير دراسات انعملت ولا دراسة أثبتت إنه هدول الميديكيشنز effective for treatment of cough. Okay, so efficacy has been difficult to prove and may depend on the etiology of cough. Okay, there is also lack of evidence for or against the efficacy of non-prescription antitussives as adjunctive therapies for treatment of acute pneumonia بالإضافة adjunctive therapy مع الانتيبيوتكس لأنه هم they believe إنه once I treat the infection أنا بعالج كل السيمبتومز اللي بتيجي معه. ال ACCP إنه بتحكي إنه central cough suppressants are ineffective in cough associated with common cold. يعني شوفوا هاي الاعتقادات يعني منافية للإشي اللي إحنا بنشرحه إنه عم نشرح وبنحكي إنه هاي الأدوية متوفرة بس ال ACCP بتحكي إنه الكف products استخدمها للتريتمنت اوف كاف associated with common cold مش رح تفيد المريض. اوكي بالمقابل الريكومنديشن للكاف associated with common cold اني استخدم الفيرست جنريشن انتي هيستامين زي الدايفنهايدرين. اوكي زائد طبعا اذا بتتذكروا الكومن كولد حكينا ما بنستخدم عاده مونوثيرابي بنستخدم كومبينيشن فبنعطي انتي هيستامين مع ديكونجستنت حتى اعالج برضه الفيروس induced post nasal drip اللي ممكن يحفز الكف. بالنسبة للفيرال infections they increase upper airway afferent nerve sensitivity فبيحكوا إنه في الفيرال infections كمان أضيف لهدول الأنتيهستامين مع الكونجستنت وأعطي للمريض أنسب زي النابروكسين لأنه النابروكسين رح يعطيني أنتي inflammatory effect على respiratory tract فممكن يساعد برضه يقلل من الكف اللي ممكن تصير. فهدول 3 medications to treat cough associated with viral infections.
The guidelines also recommend empiric treatment of cough associated with chronic upper airway cough syndrome with a first generation antihistamine مع decongestant. يعني حتى مع chronic upper respiratory tract cough syndrome بستخدم first generation antihistamine مع decongestant. الكودين أو dextromethorphan متى recommended as short term therapy for cough associated with acute and chronic bronchitis أو for treatment of post-infectious subacute cough. هدول recommendations احفظوهم، تمام، اعرفوهم. الجوايفنسين ما فيش أي recommendation لإله، والجايد لاينز ما في أي اعتبارات للكلوفندينول اللي حكينا عنه. We listed it as one of the antitussives. طيب بالنسبة للسبيشال populations هلا في عندنا الchildren إجمالاً هاي البرودكتس they are not recommended في الأطفال اللي أقل من 4 سنوات زي ما حكينا. لا تستخدم، لا ممكن تستخدم بس تحت إشراف طبيب يحدد الدوز ويحدد طريقة الاستخدام. بالنسبة للكودين في البريجننسي هو كاتيجوري سي only if benefits outweigh the risks عندها بعطي في البريجننسي. هل هو تيراتوجينيك؟ مش تيراتوجينيك، ما فيش دراسات عليه انه تيراتوجينيك، بس من ايش بيخافوا منه في البريجننسي؟ انه there's a risk of neonatal respiratory depression especially اذا تاخذ الكودين في فتره قريبه من فتره الدليفري يعني last trimester. هل مسموح استخدم الكودين في البريست فيدينج؟ المفروض لا. ليش؟ لانه بصير له اكسكريشن في البريست ميلك وبيعمل سيديشن عند البيبي. في الالدرلي هلا لانه هو بيعمل سيديتيف دراج وبيعمل ديزنس، والالدرلي بخاف عليهم من هذا الموضوع لانه من شو بنخاف؟ فولز وبسبب فراكشرز، واهم فراكشر الهيب فراكشر، لانه عاده الهيب فراكشرز هي خطيره عند الالدرلي، بتعمل دي بي تي جلطات. اوكي، وممكن هالدي بي تي تطلع وتعمل جلطه رئويه ويموت المريض. ديكستروميثورفان pregnancy category C بالنسبه للبريست فيدينج ما في دراسات عليه اذا بيطلع في الميلك او لا. في الالدرلي برضه ممكن يسبب سيديشن في الالدرلي، فالدوز must be titrated في هدول الجروب. الدايفينهايدرامين اللي هو انتي هيستامين كاتيجوري بي في البريست فيدينج في هلا مشكله الفيرست جنريشن انتي هيستامينز في البيبيز اللي اقل من سنه له بارادوكسيكال افكت على السي ان اس، يعني بدل ما يعمل سي ان اس يعني ديبرشن او سيديشن، شو بصير في عند البيشنت او الطفل؟ اكسايتيشن. اوكي، فبتفكر الام انه يلا خلينا اعطيه مثلا اليرفين بينام اللي عمرهم اقل من سنه خصوصا، بصحصح لها بضل صاحي طول الليل، بيعمل اكسايتيشن وإريتابيليتي. برضه هاي السايد افكت ممكن نشوفها في الالدرلي، بس بالاكثر في الالدرلي اللي هي السيديشن والديزنس اللي حكينا بنخاف من موضوع الفوز. بالنسبة للجوايفنسين والكلوفندينول ما في دراسات عليهم في البريجننسي أو في البريست فيدينج. So there are no special considerations أو ما في guidelines معينة للميديكيشنز لا في البريجننسي ولا في البريست فيدينج ولا حتى في الالدرلي. بالنسبة للprecautions dextromethorphan, diphenhydramine وclofindinol they should not be taken concurrently with MAO inhibitors لأنه رح يعملوا enzyme inhibition وبيأثروا بيعملوا side effects. هدول أمثلة على الماو inhibitors، تمام، حكيناهم I think المحاضرة الماضية لما حكينا عن الcommon cold. complementary therapies زي العسل يعتبر من البرودكتس اللي ممكن أعطيها as complementary therapy بس مش في الأطفال اللي أقل من سنة. ليش؟ Yes. botulism بالعربي ايش هي؟ botulism في بكتيريا اسمها كلوستريديوم بوتيولينم، فهاي بتعمل بوتيوليزم زي تسمم، يعني نوع من انواع صراحه مش بالضبط بالعربي ناسي شو هو، بس برضه حتى في الحوامل ما بنصحوا بالعسل الطبيعي، يعني اللي بده ياكل عسل يشتريه من السوبر ماركت هذا المبستر بسموه لانه بيكون معقم وخالي من البكتيريا. في اي سؤال؟ حدا عنده اي سؤال؟
المدخن ايش بنعطيه؟ ايش ما بعرف صراحة، ما عندي علم. حدا بيعرف ايش بنعطي المريض مش مريض، السموكر اللي بده يترك التدخين مش بصير في عنده ميوكس كثير، او حتى during السموكينج، ايش بتاخذوا بالعادة؟ في حدا بدخن هون؟ narrowing في الاير ويز، ميوكوليتك قصدك، زي الامبروكسول مثلا. يلا جماعة التيمز يعطيكم العافية.